ايه هي اداة البلور في الفوتوشوب وامتى نستخدمها؟ وهل هي اداة بتخلي الصورة فيها تمويه؟ بس الحقيقة ان ليها استخدامات كتيرة جدا. وتعالى نخش على طول في البداية، ولو عايز تعرف التركاية كمل الفيديو معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم وعاملين ايه؟ ويا رب دايما تكونوا بخير. تعالى بقى نخش على الصورة على طول ونشوف هنقدر نعمل ايه بأداة البلور. اول حاجة انت لو جيت على الشمال هنا، لو جيت بصيت كده هتلاقي في نقطة كده، لو دوست عليها كليك يمين هتلاقي كلمة بلور تول. هنضغط عليها كده بالشكل ده، ولو جيت دوست كده مش هتلاقي اي حاجة بتظهر معاك لان هنا في مشكلة. والمشكلة الحقيقية بعد ما ندوس هنا اوكي ان اللاير او الباك جراوند بتاعتنا مقفولة. لو جينا فتحناها كده بالقفل ده بالشكل ده، وجينا كبرنا دوسنا الت وكليك يمين وكبرنا من الماوس كده، وجينا على اي حتة في الوردة دي مثلا، وجينا هنا ورحنا دايسين وضاغطين كده. بص كده معايا ايه اللي حصل. لو شلت ايدي ودوسنا كنترول زد ورجعنا، اللي حصل هنا هو البلور. بص كده معايا، كده كده بعد، وكده قبل، كده قبل، كده بعد. هي دي اداة البلور بمنتهى البساطة، ان احنا بنعمل تمويه او تشويش على حاجة احنا مش عايزينها. تعال نرجع تاني البلور اللي احنا عملناه بالشكل ده. لو جينا قعدنا نضغط في كذا مرة وفي كذا مكان على البلور كده احنا مش هنعرف نرجع تاني. طيب لو جيت عملت هنا لاير جديد وجينا هنا بأداة البلور ورحنا جايين عاملين كده، حصل حاجة؟ ما حصلش اي حاجة. بص كده معايا، كده قعدنا ندوس ونضغط ما حصلش اي حاجة. ده سبب ليه؟ بالظبط كده. لو جينا دوسنا هنا على سامبل اول لايرز بالشكل ده وجينا ضغطنا كده، بص كده ايه اللي حصل. عملت بلور معانا في الجزء ده. هندوس كنترول زد ونرجع ورا، كمان كنترول زد ونرجع لورا. لو جيت بصيت هنا دي القوة بتاعة البلور نفسها، كده تعليه وكده ايه تنزله. نرجعها تاني زي ما كانت 50%. تعال بقى نضغط تاني كده بالشكل ده وندوس على كل الحواف اللي في الصورة ونعمل كده ونضغط هنا برضو وهنا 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 وهنا. كده احنا ضغطنا كذا ضغطة وكلها بقت على اللاير ده. يعني لو عملنا زوم ان كده وجينا هنا على علامة العين دي وشلنا كده، بص رجع تاني، حطينا اللاير رجع تاني بلور. طيب بص كده، كده قبل، كده بعد، كنترول زيرو وارجع ورا. طيب احنا بنعتمد على الأداة اللي هي في الشريط الأدوات ده 90%؟ لا، احنا بنستخدمهاش الا في حاجات قليلة جدا جدا جدا. ده الجانب من الأداة اللي هي البلور في الجزء ده. هل في بلور غيرها؟ اهو ده بقى اللي هنعرفه في الفيديو ده. تعالى كده هنيجي هنا ندوس ديليت او نرجع ورا كنترول زد ونرجع تاني للخلفية بتاعتنا. كده احنا معانا الخلفية. طيب علشان نعمل بلور بقى على الخلفية كلها، تعالى بقى نعرف مع بعض على اول نوع من انواع البلور واهمهم، واللي هو الجوزن بلور. طيب الجوزن بلور ده انا هستخدمه ليه وعشان ايه؟ الجوزن بلور ده مثلا زي الصوره اللي قدامك دي، انا مثلا عايز اخليها بورتريه. طيب البورتريه زي ما انت فاهم في التصوير، لو شفت اي تصوير ولا اي حاجه هتلاقي ان الشخص او ايا كان اللي انت عايز تظهره وراه بيبقى فوكس، بيبقى معمول عليه بلور، كل حاجه ممسوحه. هنا في كل حاجه ممسوحه فعلا ومركزين على الورده بس احنا عايزين نشد اكتر على البلور في الصورة اللي قدامك دي. اول حاجة عشان تستخدم الجوزن بلور انت لازم تعد كام عنصر في الصورة. هتلاقي انك معاك عنصرين، صورة الوردة وصورة الخلفية. اذا انت هنا هتكرر الصورة بتاعتك مرتين. هتدوس كنترول جي كده انت كررتها مرتين. كليك يمين على الصورة الاولانية convert smart object، كليك يمين على الصورة التانية convert smart object. بعد كده احنا محتاجين نحدد العنصر اللي هو موجود اللي احنا عايزين نعمل عليه فوكس، اللي احنا عايزين نركز عليه. طيب هنعمله ازاي او نحدده ازاي؟ هنيجي هنا من اداة السلكشن تول ونحدد بالشكل ده كده. بعد كده هنيجي هنا ونعمل ماسك بالشكل ده كده. احنا فصلنا الوردة عن باقي التصميم كله. كده الوردة معانا بقت لوحدها اهي. هنيجي نظهر هنا التصميم تاني. طيب انت في هنا مشكلة هتواجهك لو ما عملتش الخطوة دي، واللي هي
احنا هندوس هنا ونخلي الكونفيرت سمارت اوبجكت دي هنخليها راسترايز لاير. احنا عايزين نخلي الوردة دي تحتها فاضي، نملاها من الخلفية بتاعتنا. طيب هنيجي هنا ندوس كنترول على الماسك اللي احنا عملناه، بعد كده هنيجي هنا على سيلكت وننزل تحت على موديفاي، بعد كده هننزل تحت على اكسباند، ومثلا هنحط رقم 5 اللي هو 5 بيكسلز، يبعد السلكشن او التحديد يبعد عن الصورة اللي احنا محددينها 5 بيكسل. طيب بعد كده هتيجي هنا تدوس اوكي، وزي ما انت واقف على الاوبجكت تول هتدوس كليك يمين وتختار من هنا فيل بالشكل ده. بعد كده هنيجي هنا وندوس اوكي. تعالى كده نشوف ايه اللي حصل لو شلنا الوردة بتاعتنا اللي احنا حددناها. بص اتملت من الخلفية، الجزء اللي كان هنا او الجزء بتاع الوردة اتملى من الخلفية. هنرجع تاني نظهر الوردة، وعشان نشيل التحديد ده هندوس كنترول دي بالشكل ده كده. كده احنا بقى معانا الوردة لوحدها والخلفية لوحدها. هنيجي تاني على الخلفية اللي تحت دي هندوس كليك يمين ونختار من هنا كونفيرت سمارت اوبجكت تاني. بعد كده هنيجي على فلتر، ومن فلتر هنختار بلور، ومن بلور هنا هنختار جوزن بلور. هيظهر لك البريفيو بالشكل اللي قدامك ده. تعالى كده لما نقدم السلايدر ده شوية كده ونشوف اللي بيحصل. تعالى نقدم كمان. بص كده اللي بيحصل تمويه، كل حاجة بتسيح على بعضها في الخلفية. تعالى كده نزود تاني. طيب تعالى نزود تاني كده. بص معايا اللي بيحصل، ونقلل ونزود. ده كله بقى بيرجع لنظرة عينك للتصميم. انا مثلا هاخد هنا مثلا الرقم ده كده، بعد كده هاجي هنا وادوس اوكي. تعالى كده بص على الصورة بقت عاملة ازاي. اهو ده بقى اللي اسمه جوزن بلور. انا مثلا عايز اعملها بورتريه حاد، مش عايز اي حاجة تفاصيل تظهر في الصورة الا الصورة اللي انا عايز استخدمها. طيب تعالى كده بقى نشوف الصورة قبل وبعد. لو دوسنا الت وضغطنا ضغطة بالماوس كده قبل كده بعد. فاضل شوية تحسينات بسيطة للوردة. لو طلعنا فوق واخترنا من هنا الكيرفس، بعد كده هنختار من الار جي بي، هنا هنختار الريد. لو جبنا السلايدر ده كده بالشكل ده شوية، وطبعا جينا هنا عملنا كليبنج ماسك عشان تبقى على الوردة بس، وجينا شدينا السلايدر ده كده شوية بالشكل ده. تعالى كده نشوف الصورة كلها قبل وبعد. كده قبل كده بعد. وبكده احنا خلصنا اول حاجة واللي هو جوزن بلور. طيب تعالى نروح نشوف استخدام تاني للبلور ونوع تاني مختلف عنه. شايف انت الصورة اللي قدامك بالشكل ده كده؟ الصورة دي بقى واقفة ما فيهاش اي حركة خالص، وعلشان نخلي الصورة يبقى فيها حركة هنيجي نكرر اللاير ده مرتين. هندوس كنترول جي وهنيجي على اللاير اللي فوق ده وهندوس كليك يمين ونختار منه convert to smart object. طيب بعد كده نيجي على data selection ونحدد العربية اللي وحدها علشان نفصلها عن الخلفية. بعد كده هنيجي هنا ونعمل ماسك بالشكل اللي قدامك ده. كده احنا فصلنا العربية، بس لسه المفروض نفضي مكان العربية زي ما عملنا في الجوزن بلور. هنعمل هنا كمان، هنيجي هنا نقف على اللاير بتاع الخلفية ونحدد على العربية كده بالشكل ده، ونيجي من هنا ندوس سيلكت، بعد كده نختار موديفاي، هندوس اكسباند ونخليها برضو 5 بيكسل بالشكل ده. بعد كده ندوس كليك يمين وندوس على فيل علشان نشيل العربية ويملاها بالخلفية. كده لو جينا شلنا الخلفية دي خالص، بص كده معايا شلنا العربية. بص كده معايا اللي حصل. هندوس كنترول دي عشان نشيل السليكشن، هتلاقي انه ملا مكان العربية. طيب لو طلعنا فوق كده وظهرنا العربية، ظهرت معانا العربية بالشكل ده. هنيجي هنا وندوس كليك يمين ونخليها convert smart object برضو. بعد كده هنروح على فلتر، ومن فلتر هنا هنختار بلور جاليري. بعد كده هنختار منها باس بلور، هتظهر لك معاك بالشكل ده. لو جيت لاحظت هتلاقي فيه سهم ظاهر كده. لو جينا دوسنا على النقطة دي وشدناها كده تحس ان الطريق بدأ يمشي معاك. انت ليه بتعمل كده؟ انت بتعمل حركة في الطريق
طبعا الشكل او الجسم اللي انت عايز اصلا تخليه يتحرك ما بيكونش بيتحرك، هو ثابت، انما الطريق اللي حواليه هو اللي بيتحرك. لو قعدت تظبط بقى من هنا تعلي السبيد او السرعة بتاعتك، ممكن تجيبها كده على الاخر خالص، وممكن تنزل بأي سرعة انت عايزها. انا مثلا هخليها على السرعة دي، بعد كده اجي هنا وادوس اوكي، وبكده احنا حركنا الطريق. بس فاضل لنا مشكلة، واللي هي احنا لازم نحرك كاوتشات بتاعة العربية. هنيجي هنا ونقف على اللاير بتاع العربية، ونيجي هنا على فلتر وبنختار منها بلور جاليري، بعد كده سبين بلور. بص كده معايا ايه اللي ظهر. لو لاحظت هتلاقي فيه دايرة وظهر فيها خطوط مدورة كده. لو جينا نزلناها وجينا وقفنا عند الكاوتش او الجنط بتاع العربية بالشكل ده، وهتلاقي ان كل ما تقف في حتة بيظهر لك سهم كده اللي هو تقدر تصغر منه. لو جينا وقفنا عند النقطة دي ورحنا زقينها لجوه كده، وجينا عند النقطة دي ورحنا زقناها برضو لجوه بالشكل ده، وجينا حددنا كده الاطار او الكاوتش العربية. هنا بقى انك تقدر تعمل السرعة نفسها للعربية او الكاوتش العربية. يعني ممكن تعلي كده، عايزها تمسحها خالص، طيب عايز تعمل كده، بس انت خليك متناسق مع البلور اللي انت عامله فوق اصلا. يعني صورة الخلفية خليك متناسق معاها مع الاطار بتاع العربية. يعني نرجع لورا كده ونبص عليها كده بالشكل ده. خليك بقى عندك الحتة بتاعت القوة الملاحظة، اللي هو تبص هل كده شكل الخلفية ماشي مع شكل العربية. انا شايفها ان هي مظبوطة الى حد ما. طيب الناحية التانية هل هتفضل ثابتة؟ لا. لو جينا ضغطنا ضغطة كده بالشكل ده على الاطار التاني او كاوتش العربية التانية، ظهرت دايرة تانية. هنبدأ نظبط المقاس على الكاوتش بالظبط، نطلع فوق كده وننزل الجزء ده كده على الاطار. بص كده التناسق ما بينهم وبين بعض. بعد كده ممكن تيجي هنا وتدوس اوكي، بعد كده تدوس كنترول زيرو ونرجع نبص على الشكل العام. كده الشكل بتاعك بقى محترم. تعالى كده نشوف قبل وبعد. كده قبل العربية او الصورة كلها واقفة، كده بعد. طيب حصل هنا ان في حاجة حصلت هنا فيها بلور، هتعمل ايه؟ انت بمنتهى البساطة بعد ما عملت كونفيرت سمارت اوبجكت، اي بلور هتعمله هيظهر معاك الماسك. لو جينا وقفنا على الماسك ودوسنا حرف بي من الكيبورد عشان نجيب الفرشة، ونبدأ نمسح بالشكل ده كده في الحتة اللي هي الاكس ضام بتاع العربية، ونعكس الفرشة ونظبطها بالشكل ده. بعد كده ندوس كنترول زيرو ونرجع لورا. كده انت بقى معاك الشكل او الحركة او عملت حركة في التصميم بتاعك. تعال نشوف كده قبل وبعد. كده قبل، كده بعد. طيب تعال بقى للنوع الثالث في البلور. هنيجي هنا ندوس كنترول جي مرة كده، بعد كده ندوس كليك يمين ونختار منها كونفيرت سمارت اوبجكت. لو جيت بصيت على الصورة دي هتلاقيها كلها شارب، وده ما ينفعش في التصوير اصلا. طيب ايه المشكلة اللي هنا؟ المشكلة ان الجبال مفروض على مسافة ابعد شوية، فالمسافة دي المفروض يبقى عليها بلور. طيب هنيجي من هنا على فلتر ونختار منها بلور جاليري بالشكل ده، بعد كده نختار منها تلت شيفت، هنضغط عليها هيظهر لك الثلاث مستطيلات اللي بالشكل ده. اول واحد لو انا جيت قربت كده او الحته دي، فهو المسافه من هنا اللي هنا فيها البلور بتاعنا. طيب لو جيت لاحظت هتلاقي في النص فاضي، لو جيت لاحظت برضو هتلاقي الجزء ده فيه بلور. طيب جينا نعلي كده على الاخر، بص كده اللي حصل، كل الصورة اتعمل فيها بلور من فوق ومن تحت، حصل فيها بلور إلا الجزء اللي في النص. طيب احنا برضو هنظبطها، هنرجع تاني كده بالبلور بتاعنا ونخليها خفيف شوية. انا مشكلتي هنا ايه؟ انا عايز اعمل على الجبل بس، فانا هضطر ارجع لورا كده، وبعد كده امسك الشريط اللي هو ده وانزله تحت بالشكل ده كده، تحت خالص كده. طيب تعالى بقى نطلع فوق نبص ازاي بقى نظبط البلور على الجبل. هنيجي هنا من النقطة دي وننزل بيها كده بالشكل ده، ونطلع ده علشان المرحلة اللي من هنا تبقى اقوى. يعني بدأت هنا بضعف
قوة سنة، قوة اكتر، بعد كده اقوى اكتر، بعد كده هكذا. طيب انت ممكن تزود بقى على حسب رؤيتك، انت شايف ايه. انا مثلا خليتها مثلا نقللها شوية، مثلا هنخليها كده. بعد كده هتيجي هنا تدوس اوكي. تعالى كده نبص على الصورة قبل وبعد. كده قبل، كده بعد. لو جيت لاحظت ان في بلور حصل هنا وفي بلور حصل هنا، فهنقف هنا على الماسك ونجيب الفرشة بتاعتنا ونبدأ نشيل بالشكل ده. البلور اللي حصل على الشجرة دي برضو ممكن نشيله كده بالشكل ده زي ما انت شايف كده. تعالى كده بقى نبص على الصورة قبل والصورة بعد. كده الصورة قبل، كده بعد. اعتقد ان كده بقت احسن واقوى، وده بالنسبة للنوع الثالث في البلور. تعالى بقى الاهم نوع واقوى نوع، واللي هو الموشن بلور. لو جيت بصيت هنا هتلاقي ان في 3 كروت، الكارت الاولاني وطبعا الكارت التاني والكارت التالت. دول الكروت دول المفروض بيقعوا، يعني المفروض بيقعوا، حاجة بتتحرك فبتقع. فدي طبعا مش هينفع تعمل لها سبيد ولا تعمل لها جوزن بلور. هنا بنعمل لها ايه؟ موشن بلور. طيب تعال نشوف الموشن بلور وقوته على شكل الحركة اللي بيعملها في التصميم بتاعنا. هنيجي نقف على الكارت الاولاني ده، بعد كده نيجي نختار فلتر، بعد كده بلور، بعد كده موشن بلور. هيظهر لنا الموشن بلور بالبريفيو بتاعه بالشكل ده. لو جيت بصيت هنا هتلاقي هنا الانجل اللي هو الحركة بتاعت الموشن بلور، وهنا اللي هو السرعة او القوة اللي انت عايز تبينها في الموشن بلور او في الحركة بتاعتك. هنيجي هنا على الانجل، هل الحركة كده في الانجل كده سليمة؟ لا، فاحنا عايزين نخليها بالطول كده، تبقى ماشية كده. فهنعمل ايه؟ هنبدأ هنا ونحرك الانجل بتاعتنا للشكل ده كده مثلا، اللي هو بالزاوية دي، الزاوية دي اللي هي بتتحرك معاها الكارت ده. لو جينا هنا بقى وزودنا الموشن بلور بتاعنا مثلا للرقم ده مثلا، بص كده اللي حصل. تعالى كده نشوف قبل وبعد. كده قبل، بص كده الحركة بتاعته بقت عاملة ازاي، تحس انه فعلا بيقع. وبالشكل ده انت كده عملت الموشن بلور في الحتة دي. طيب بعد كده هتيجي هنا تدوس اوكي. واحنا كل شوية هنروح لفلتر بعد كده موشن بلور؟ لا، انت ممكن تيجي على اللير زي ما انت واقف عليه تحت وتدوس الت وتسحبه في 3 دواير او دايرتين ظهروا معاك. لو حطيتهم كده على السمارت اوبجكت اللي انت عاملها فوق اتكرر معاك. بس هنا بقى في مشكلة تانية، ان الحركة نفسها مش مظبوطة. يعني لو دوسنا على موشن بلور بالشكل ده وظهرنا البريفيو بكده، فانت هتلاقي الانجل على الصورة دي غير ميلان الانجل بتاعتك على الصورة دي. فالحل هنا ايه؟ انك بتنزل شوية كده علشان يبقى ماشي معاك. طيب تبدأ بقى عايز تقلل الحركة ولا تزودها؟ احنا مثلا نقللها شوية بالشكل ده كده. انا شايفها مظبوطة. وتبدأ عايز تشوفها من بريفيو مظبوطة ولا لا، تيجي هنا تشوف قبل، بص كده بعد بقت عاملة ازاي. بعد كده هنيجي هنا وندوس اوكي. هنكرر نفس اللي عملناه في اللاير اللي فوقيه على طول. هندوس الت ونضغط بالماوس ونشد على طول على الكونفرت سمارت اوبجكت. برضو نفس المشكلة، احنا عملنا الموشن بس الانجل بتاعته او الزاوية بتاعته متغيرة. هنضغط مرتين كده على موشن بلور، هيظهر لنا البريفيو كده بالشكل ده. بعد كده هنبدأ نغير الحركة بتاعة الانجل علشان نظبطها مع التصميم اللي احنا بنعمله. ممكن بقى هنا تزود شوية او تنقص في الاتجاه او تظبطها على قد ما تقدر. ده كله بيرجع حسب رؤيتك للتصميم. بعد كده هتيجي هنا وتدوس اوكي. بص كده الحركة بتاعتنا بقت عاملة ازاي. تعالى كده نشوف قبل وبعد. كده قبل، كده بعد. تعالى نشوف اصلا قبل الموشن بلور قبل وبعد. كده شلنا الموشن بلور، كده مش باين اي حاجة ولا ملفتة ولا تحس ان الصورة صحيحة. طيب تعالى نظهر الموشن بلور في كلهم. بص كده بقت عاملة ازاي. اعتقد ان احنا وصلنا لنتيجة كويسة.
طيب انا هسيب لك ملفات البي اس دي كلها مفتوحة المصدر، تقدر تشوف فيها كل الخطوات اللي احنا عملناها على الشغل اللي عملناه كله، وبس كده ومفيش بعد كده. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل الجديد، وتكتب لنا في الكومنتات تحت رأيك في الفيديو. والسلام عليكم.